Hi بنات، شلونكم؟ وياكم زوزو من قناة زوزو عراقية. اليوم الفيديو حيكون عن كيفية تغيير الاسم، اسم القناة والصورة. فيلا نشوف. أول شي راح تدخلون على جوجل بلاس وتدخلون على صفحتكم الرئيسية، بعدين راح تدوسون على الخيارات وراح تدوسون على تعديل صورة الملف الشخصي، هي صورة القناة الصغيرة، وراح تدوسون عليها. راح تطلع التقاط صورة وصورك أو الألبومات، انتو تختارون كيفكم. ونفس الشي تعديل صورة الغلاف اللي هي كبيرة لورا تكون، نفس الشي راح يطلع لكم، انتو تختارون اي شي يعجبكم. وتغيير الاسم راح تدوسون على تعديل الاسم وراح يطلع لكم هيجي، وتغيروه مثل ما انتم حابين او تعدلوه، وبعدين بس تدوسون حفظ. بس هذا كان فيديو اليوم، اتمنى عجبكم. اذا عجبكم لا تنسوا تسوون like و share و subscribe. اي استفسار اتركوا تعليق. Bye.